غلطه واحدة قادر تكلفك فايت 20 مليون في السيارات اللي فيهم suspension pneumatique. Mais قبل ما نديرو فيديو، ما تنساوش صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم ودعوا لخوتنا في فلسطين. في السيارات اللي فيهم suspension pneumatique، ال air suspension اللي تطلع وتهود كيما هذا ال Dodge Ram، الغلطة هي كي تبغي تطلعه بال cric، ترفده في dépannage ولا تديه في البابور، اللي تاكتيفي واحد les modes في l'écran multimédia تاعها، parce que كون ما ديرهاش قادر طرطق les boudins تاع la suspension pneumatique اللي الواحد فيهم يدير فايت 20 مليون. وهاد les modes ما يخلوش تعديل تلقائي تاع la suspension pneumatique. انت مطلعها في cric وهي تاجوستا automatique، bye bye 20 مليون. غير نروحوا نتعلموا كيفاش نيفيتو هاد ال problème. نروحوا هنا l'écran multimédia، ندخلوا في ال paramètres، نحوسوا على suspension. هنايا هاي la suspension، ندخلوا فيها وكي نهودوا تحت غادي نلقاو mode cric، mode transport، mode alignement de roues. Mode cric تاع كي تبغي تطلعها بال cric، mode transport كي تبغي تطلعها في البابور ولا في dépannage، mode alignement de roues كي تبغي دير لها équilibrage. وهذه كاينه في كاع السيارات اللي فيهم suspension pneumatique، ماشي غير في السيارات الامريكيه. ومرحبا بكم في l'atelier تاعنا، تلقوا الرابط تاع localisation في الوصف تاع الانستغرام ولا تيك توك.